Les étoiles تاعنا. S'il y a un doute يا خويا كاين الفيفا، يروح يشكيو للفيفا ماشي حنا. سي القجع عليه كان يستنانا juste une très petite faute باش يسسبونديونا. Mais الله يبارك، حنا تعرف حنا عندنا فريق ماشي تاع كولاسه، فريق في ال terrain، جبناه في ال terrain. شوف، السلام عليكم، مرحبا بكم من المرمى. Donc première chose، حنا on doute pas من les capacités تاع غاريدو، c'est un entraîneur qui a fait يعني les beaux jours تاع الفياريال وكذا، certes. حنا donc USMIST ونعرفوا l'USMA مليح، كاين des petites lacunes، certains joueurs، le choix كذا، mais ça n'empêche que راه résultat معاه يا خويا، on est avec lui، on l'encourage وكذا. كي تشوف انت le rendement تاع باشا à chaque match، يعني يلعب à fond وراه يسجل، en plus de بوشينا في l'axe اللي راه يعني يمد، يعني واش يقدر يمد. شكون هنا في ال football نهضروا en général، le football c'est quoi؟ C'est que تعطيك، يعطوك une chance، il faut لازم تستغلها. مثلا هذه نعطيها، هذه نمدها للاخ ايت الحاج تاعنا، ايت الحاج. هذا هو ال football، تجيك une chance لازم تستغلها كيما استغلوها اللي كانوا libérés، كيما مثلا اكرم جحنيط كان في la liste des libérés، mais il a profité de هذيك l'opportunité عطاوها لك، donc il faut profiter. ايت الحاج ولا d'autres، il a profité. نعطيك l'exemple عبد الصامد بوناصر، il a profité. Donc هذا هو يا خو، le football c'est comme ça، il fait comme ça. حنا حضرنا لها، انا ولادي هم ليها هم صغار، هم لهنا في ستاد حضروا لها وشافوها. اللي ما شافهاش c'est pas notre faute. ها يا خويا، s'il y a quelque chose، كاين un doute في هذا les étoiles تاعنا، s'il y a un doute يا خويا كاين الفيفا، يروح يشكيو للفيفا ماشي حنا. حنا علاش حنا جبناهم كيما قال بالعرق يا خويا، عرقنا وجبناهم، وان شاء الله جاي la troisième، وان شاء الله. شوف معليش، حنا عندنا احبابنا كل في الجزائر، ما عندناش الاعداء، ان شاء الله الكل يفرحوا معنا، هذا واش نقولوا لهم وبارك الله فيهم. Donc ça rentre في الاخر، mais كاين كولاسه، كاين كولاسه، parce que هما qu'est-ce qu'ils voulaient les Marocains؟ Ils voulaient que هنايا في l'aller يديروا l'affaire لهنا. Ça veut dire déjà avant ولا شفيتو قال لك بالك les méjans، parce que سي القجع عليه كان يستنانا juste une très petite faute باش يسسبونديونا. Mais الله يبارك، حنا راك تعرف les respects، تعرف les supporters تاع l'USMA اخويا، بلا ما نهضروا عليهم، كل يشهد لهم، كان يشهد لهم les supporters تاع l'USMA. Donc الحمد لله فتنا هذاك. حنا on essaie باش نقولوا هذا القجع بلي حنا عندنا فريق، حنا عندنا فريق ماشي تاع كولاسه، فريق في ال terrain، جبناه في ال terrain، وباذن الله، باذن الله كيف كيف نجيبوا المغاربه، المغاربة احبابنا، حنا خاوتنا، كي البارح كي اليوم، ما عندنا حتى حاجه، ما عندنا حتى شك في هذه الامور. ولكن مرحبا بهم المغاربة ولا يقدروا يجوا، وحنا ليه عندكم انتم القجع، حنا عندنا ربي سبحانه، هذا واش نقولوا.